إنا لله وإنا إليه راجعون. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. لقي 4 بحارة حتفهم يعملون في طاقم سفينة السيد البحري سيدي فرج في حادث غرق قاربهم مساء الأربعاء في عرض البحر بمنطقة جملة بالجزائر العاصمة. وحسب ما أعلن عنه رئيس غرفة الصيد البحري وتربية المائيات بتيبازا صالح كعباش لوكالة الأنباء الجزائرية، فإن البحارة ينحدرون من مدينة بوهارون. وأوضح كعباش أن المعلومات الأولية المستقاة تشير أن البحارة كانوا في رحلة صيد دامت تقريبا ليلة كاملة قبل أن يتفاجأوا بالمياه تغمر قاربهم، لكن استغاثتهم لم تسمع أحد. وأضاف كعباش: خرج البحارة مساء الثلاثاء في رحلة صيد من ميناء السيد البحري بتيبازا مكان توطين سفينة سيدي فرج، وقضوا ليلة كاملة في البحر لاصطياد السمك المفضل عندهم ليصطادوا قبل وقوع الكارثة. وهذه هي صور الضحايا ال4. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم فسيح جناتك.